دونك نمشيو دابا للنوع الثاني ديال لو ترونسبور. لو ترونسبور فورفيتير ولا لو ترونسبور فاكتوري. داكوغ. لو ترونسبور فورفيتير ولا لو ترونسبور فاكتوري راه سي تري سامبل. اول حاجه اللي خصك تعرف ان لا تي في على لو ترونسبور فورفيتير كتكون 20%. هي هادي. داكوغ. دونك لو تريتمون كونطابل خاصك تعرف ان لو تريتمون كونطابل شنو كيدير لو فورنيسور في الحاله فاش كيدير لو ترونسبور فورفيتير، يعني كيدير لو ترونسبور من عنده. دونك في الحاله فاش كيكون لو فورنيسور هو اللي دار ترونسبور للكليان، شنو هو لو تريتمون كونطابل؟ قال لك دون سو كا اون كريديت لي كونت وما هادو. دونك اول حاجه لو فورنيسور شنو كيدير فاش كيدير لو ترونسبور من عنده؟ كي كريديتي هاد لي دو كونت، كي كريديتي لو كونت الاولاني بور اي فري اكسيسوار فاكتوري، و كي كريديتي تي في سور بور. داكوغ. خاصك تعرف ان لو ترونسبور اللي كيديرو لو فورنيسور من عنده بالنسبه ليه هو راه سي ان برودوي، يعني كيديرو في الكريدي 71,276 بور اي فري اكسيسوار فاكتوري، وكيدير تحت منه في الكريدي عاوتاني تي في سور بور اللي هي لو طو ديالها 20%. لو نيميرو دو كونت ديالها 4455. داكوغ. دونك 71,276 هذاك هو لو كونت اللي كيديرو لو فورنيسور في الحاله فاش كيدير الترونسبور من عنده. دونك جبد الصفحه معايا. داكوغ. جبد معايا الصفحه الصفحه 24 باش نوريك داك لو كونت فين كاين. هو هذا بور اي فري اكسيسوار فاكتوري 71,276. وبالنسبه للديبي كيدير كليون ولا على حسب لا كونتر بارتي، واش خلصوا ولا اكريدي. الا كان اكريدي كيدير كليون. بالنسبه للغومارك شوف معايا هاد الغومارك باش نعطيك واحد ليكزامبل وتفهم معايا اكثر. داكوغ. شوف معايا هاد الغومارك. قال لك هنا غومارك pour la TVA on applique le taux applicable pour l'activité principale généralement 20%. اش بغا يقول لك هنا؟ ان في الحاله فاش كيكون لو فورنيسور هو اللي دار لو ترونسبور، ديك لا تي في على الترونسبور ديالو كتبع لاكتيفيتي النشاط الاساسي ديالو. هو كيبيع مثلا سلعه لو طو ديالها 20%، دونك الا دار لو ترونسبور من عنده خاص تي في على الترونسبور تبع التي في على النشاط الاساسي اللي كيديرو. شنو هو النشاط الاساسي؟ هو فونت دو مارشانديز. دونك فونت دو مارشانديز تي في 20%. دونك الترونسبور اللي غيدير من عنده التي في ديالو خاصها تكون 20%. داكوغ. دونك غادي نمشي وغادي نشوفوا هاد لابليكاسيون اللي عندها علاقه باش بلو ترونسبور فورفيتير اللي هو بار ديبور، وغنشوفك واش فهمتي ولا ما فهمتيش. داكوغ. يلا شوف معايا هنا. بغيت كلشي يخرج هاد لابليكاسيون. قال لك هنا vente de marchandises au client MBK à crédit montant brut 28,000 درهم. داكوغ. remise 4%, facture numéro 1386. داكوغ. يلا تبع معايا. اول حاجه شنو خصك دير؟ غدير ليا لا فاكتور، غتصاوب ليا لا فاكتور او ميم طون غدير ليا لونجسترومون كونطابل شي لو فورنيسور اي شي لو كليون باش نشوفك واش فهمتي. دونك travail à faire ديال هاد l'application, passer les écritures nécessaires chez le client et chez le fournisseur. En même temps خاصك تصاوب لا فاكتور ديال l'application. D'accord.
يلا نمشيو نديرو لا كوريكسيون انصومبل. كلشي كيبان ليكم؟ كلشي كيبان ليكم؟ يلا كلشي يكتب لابليكاسيون ندوزو نديرو لا كوريكسيون انصومبل. يلا نديرو لا كوريكسيون انصومبل. دونك لا فاكتور هي هادي، ها هي كتشوفها الفوق. دونك لا فاكتور هي هادي. هي هادي لا فاكتور. كلشي كتبان ليه؟ اول حاجه شنو خصني ندير؟ كنبدا بلو مونطون بروت، تحت منه كندير الغوميز اللي هو 4%، تحت منه النت كوميرسيال، تحت من النت كوميرسيال كندير لو ترونسبور، تحت من لو ترونسبور كندير المونطون اور تاكس، من ورا المونطون اور تاكس كندير تي في اللي هي 20%. عاد نيت ابيي تي تي سي. كاين اللي غيقول لي استاذ علاش سبقتي درتي الترونسبور هنا ودرتي المونطون اور تاكس يعني لو مونطون توتال؟ حيت غنقول لك بلا في التي في اللي كتكون باغ يعني فورفيتير فاش كيدير لو فورنيسور لو ترونسبور كنديروا لو ترونسبور هنا، والتي في اللي كتكون هنا لتحت 20% كتكون ديالهم بجوج. يعني غنشد الثمن باش بعت السلعه، غنزيد عليه الترونسبور اللي هو هنا، وغنطبق عليه 20% ديال التي في. يعني هاد التي في هادي اللي هي 5456 راه التي في ديال الترونسبور والتي في ديال الفونت دو مارشانديز، لان ترونسبور فورفيتير كتكون لو طو ديال التي في ديالو 20%. داكوغ؟ دونك المونطون بغيت 28000 كنشدها كنضربها في الغوميز اللي هو 4%. داكوغ ياك؟ تبع معايا؟ دونك الا شديتي 28000 وضربتيها في 4% غتعطيك 1120. دونك دابا غنحسبو النت كوميرسيال. غنشد 28000 غنقص منها الغوميز اللي هو 4% حيت هو ريدكسيون كوميرسيال، غادي يعطيني 26880. كاين اللي غيقول لي استاذ علاش نقصتي الريدكسيون، علاش نقصتي الغوميز؟ حيت في الدرس ديال الاول قلت لك ان لي ريدكسيون كيتنقصوا، لي ماجوراسيون كيتزادوا. لي ريدكسيون اللي هما غابي غوميز ريستون و لي سكونت، وبالنسبه لي ماجوراسيون هما تي في لومبالاج و ترونسبور. دونك نت كوميرسيال كيساوي لي 26880، هذا ناقص هذا. من ورا من غادي نحسب نت كوميرسيال غادي نبغي نمشي نحسب لو ترونسبور. لو ترونسبور شحال قال لي عندك؟ ها هو لو ترونسبور. لو ترونسبور في لابليكاسيون قال لي شحال؟ ترونسبور فورفيتير 400 درهم والتي في عليه 20%. دونك تي في على لو ترونسبور فورفيتير 20%. دونك لو ترونسبور المونطون اور تاكس ديالو هو شحال؟ 400. دونك انا خاصني باش نطبق التي في اللي هي 20% عليهم بجوج، خاصني نجمع الطوطال ديال باش بعت السلعه والثمن باش درت ترونسبور، ونجمعهم في واحد مونطون واحد اللي هو مونطون اور تاكس، وغادي نحسب عليهم تي في بجوج. غنشد 27280 غنضربها في 20% غتعطيني 5456. داكوغ؟ ومن غادي نجي نحسب شحال الطوطال ديال اللي غيتسني الكليان، يعني النيت ابيي تي تي سي. تي تي سي يعني انكلو لا تي في. نيت ابيي تي تي سي كيساوي 32736. كيفاش حسبتها؟ غادي نشد مونطون اور تاكس، غنزيد عليه تي في 20% ديال الترونسبور وديال الفونت دو مارشانديز، غيعطيني 32736. علاش درت لك هنا زائد وزائد؟ باش تعرف ان لي ريدكسيون كيتنقصوا ولي ماجوراسيون كيتزادوا.
بعد ما صوبتي دابا لا فاكتور غتمشي معايا باش نوريك كيفاش دير لا كونطابيليزاسيون ديالها، يعني كيفاش دير لونغيسترومون كونطابل ديالها chez le fournisseur. Parce que في l'examen غيطلب منك دو كيسيون. اول حاجه بريزونتي لا فاكتور ولا établir la facture de vente ولا de l'achat على حساب نتا في لوبيراسيون شكون. والسؤال الثاني كيقول لك passer les écritures nécessaires au journal. دونك غنمشيو دابا نشوفو l'écriture comptable ديال هاد لا فاكتور في الجورنال. دونك لو فورنيسور اش غيكونطابيليزي؟ فورنيسور غيكونطابيليزي في الديبي. شنو غيكونطابيليزي لو فورنيسور؟ دونك لو فورنيسور غيكونطابيليزي فونت دو مارشانديز في الكريدي. والترونسبور قلت لكم ان الا كنديروا الكليان فين كيديروا في بور اي اكسيسوار. داكوغ. وتحت من بور اي اكسيسوار كيدير ايتا تي في فاكتوري 44.55 فين كيديرها في الكريدي. وبالنسبه للديبي كيدير كليون. علاش؟ حيت باع ليه اكريدي مازال ما خلصو. داكوغ. بالنسبه للثمن اللي غادي يدخل شاك كونت، كليون غادي يدخل بالنيطا بيي، وفونت دو مارشانديز غيدخل باخر نت كوميرسيال يعني 26880، وبور اي اكسيسوار كيدخل بلو مونطون ديال ترونسبور 400 درهم ها هو. والتي في فاكتوري غتدخل بلو مونطون ديال تي في ديال فونت دو مارشانديز زائد تي في على اش؟ على ترونسبور، لان عندهم نفس لو طو ديال تي في 5456. هي هادي هنايا لي بيلي ديال لا فاكتور، وهنا عندك لي نيميرو ديال لي كونط ديال شاك كونط. داكوغ. غنمشيو دابا نشوفو لو كليون اشنو غيكونطابيليزي. داكوغ. دونك لو كليون غيكونطابيليزي achat de marchandises في الديبي، transport sur achat في الديبي، وغيقيد état TVA récupérable sur charge. وفي الكريدي غيكونطابيليزي fournisseur. état TVA récupérable sur charge غتكون جامعة ديال ترونسبور وديال السلعة. داكوغ. achat de marchandises كتدخل بالنت كوميرسيال، transport sur achat كيدخل بلو مونطون ديال ترونسبور، و état TVA récupérable sur charge كتدخل بلو مونطون ديال TVA. خاصك تعرف ان لو ترونسبور سور اشا فاش كيكون دايرو الفورنيسور من عنده كيكونطابيليزي الكليان في هذا الكونت ترونسبور سور اشا 61425. دونك غتفتح معايا البلان كونطابل، وكل كونت عندك تما غادي تقلب عليه فين كاين، وغتكتب حداه بلان كونطابل امتى كنستعملوه. داكوغ. ها هو ترونسبور سور اشا 61425. كاين اللي غيقول لي استاذ واش لي ريدكسيون كوميرسيال واش كيتكونطابيليزا ولا لا؟ يعني واش غابي غوميز غيستون كيتكونطابيليزا ولا لا؟ قلت لك انك في الدرس فاش درتهم معاك درت لك واحد الغومارك ان في لا فاكتور دوا، يعني فاش كيكون عندك لي ريدكسيون كوميرسيال غابي غوميز غيستون في لا فاكتور دوا ما كيكونوا هما راه فاكتوري كيبانوا في لا فاكتور مي ne sont pas comptabilisés في لو جورنال، ما كيتكونطابيليزاوش في الجورنال في لو فاكتور دوا. امتى غنشوفوهم كيتكونطابيليزاو؟ فاش غنقراو لا فاكتور افوار. فاش غنقراو لا فاكتور افوار غادي نلقاو بلا ان لي ريدكسيون كوميرسيال يعني غابي غوميز غيستون غنلقاوهم بلا كيتكونطابيليزاو. داكوغ. Donc, la facture doit, les 3 heures ne sont pas comptabilisées, mais elles sont facturées. D'accord? مزيان دابا؟ برافو عليكم. دونك دابا غادي نمشي وغادي نقول لك بلا لو لايف راه حبس، يعني غادي يسالي باسكو عطيتك الانواع ديال لو ترونسبور. هاد الحاجه أنه le transport assuré par le client قلنا نو ما كيتفاكتوراش وما كيتكونطابيليزاش، راه كيكون لو كليون هو اللي دارو. دونك هادو هما الانواع ديال لو ترونسبور اللي كاين لو ترونسبور بايي
يعني لو ترونسبور باغ ديبور، وكاين لو ترونسبور فورفيتير اللي هو فاكتوري، وكاين لو ترونسبور اسوري باغ لو كليون، هذاك كيقدر يعطيه لك ولكن راك ما خصكش دير ليه لا كونطابيليزاسيون، ما خصكش تفاكتوري. علاش؟ حيت كيكون لو كليون هو اللي دارو الراسو. داكوغ. دونك ما سخيتش بكم، تهلاو في ريوسكم، تبارك الله عليكم. كان معكم الاستاذ ايوب، بزاف ديال الحب، بارطاجيو وديروا الخير باش ربي يسهل عليكم. نشوفكم ان شاء الله في لايف جديد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.